رائحة الحرب هنا تسكم الأنوف. منذ كشر بوتين عن جيشه وترسانات القتل على حدود أوكرانيا، تلقف الغرب الرسالة ودوله قرأت المكتوب من العنوان، ففاحت رائحة أخرى قد تؤجل حربا وتشعل بعد برهة حربا أكبر. هي ربما لاتفاق يطبخ بين أروقة الكرملين والبيت الأبيض والإليزيه، هدفه المعلن تقزيم الحرب وحصرها ببضع كيلومترات ترضي روسيا مبدئيا ببعض أراضي أوكرانيا وتريح بال كييف بأنها لن تبتلع كلها من الدب الروسي. فيما حقيقة الأمر أن الأوكرانيين لن يروا بأي اتفاق من هذا القبيل أكثر من خيانة وعودة بالذاكرة لاتفاق ميونخ الذي أعطى للزعيم الألماني النازي أدولف هتلر الإشارة الأولى لبدء حرب عالمية ثانية لم تبق ولم تذر ودمرت الحجر والبشر. اتفاق حرب ونعش. اليوم رغم تهديد أمريكا والأوروبيين موسكو بالويل والثبور والعقوبات وإرسال الأسلحة ذات الكفاءة المتدنية لأوكرانيا، مع إعادة انتشار قوات الناتو في أوروبا الشرقية حول أوكرانيا لا داخلها، تبقى الإشارة الأقوى من حلفاء أوكرانيا بأن أيا منهم لن يحارب من أجل خضرة عيون كييف. فدول الغرب وعلى رأسها أمريكا تراكضت لتجلي موظفي سفاراتها مع تحذير مواطنيها من السفر إلى أوكرانيا ومطالبتهم بمغادرتها فوراً. وما أن ذاب ثلج الوعيد وبان مرج ترسانات روسيا الجاهزة للحرب، حتى أقرت أمريكا أنها لن تورط جنودها بأي حرب، كما حذت دول أوروبا الغربية حذوها ولسان حالها لبوتين: إن غزوت أوكرانيا لا طاقة لنا على حربك لكننا سنعاقبك. في وقت تنشط الزيارات المكوكية والاتصالات المحمومة لاسترضاء موسكو، هذا رئيس أمريكا جو بايدن يتصل بفلاديمير بوتين لساعات، وإيمانويل ماكرون يحتمل إهانة بوتين ويجلس منفيا على طاولته. ومن تبقى من زعماء الغرب إما يزور أو يهاتف سيد الكرملين، والهدف واحد: التفاوض معه ومعرفة ماذا تريد روسيا لعدم احتلال كل أوكرانيا. فقط حينها فهم الأوكرانيون ما اجتهدت أمريكا وحلفاؤها لإخفائه. فنطق السفير الأوكراني لدى بريطانيا فاديم بريستايكو بما لم يقله غيره، لتبدو كييف جاهزة للتخلي عن حلمها دخول حلف الناتو مقابل منع الحرب، ما أثار حفيظة الرئاسة الأوكرانية التي سارعت لتلملم تصريح السفير، فيما بدا أن أوروبا وجدت بالتصريح متنفسا. فقال وزير دفاع بريطانيا على الفور: سندعم أي قرار تتخذه أوكرانيا إذا قررت عدم الانضمام إلى الحلف. أما أمريكا التي تدفع للحرب حينا ثم تعلن النقوص عنها تارة، يبدو أن حماسها فتر حاليا على الأقل لدخول أوكرانيا الناتو، لأن خيار المواجهة العسكرية المباشرة مع روسيا ليس مطروحا تماما. فيما يرى محللون أن ما يحدث على الساحة هو فرض إرادة سينتصر فيها الرئيس الروسي فلاديمير بوتين كما انتصر في القرم، وبوابة هذا الانتصار قد يكون اتفاقا تذعن له واشنطن وعواصم القارة العجوز لموسكو في فخ لبوتين قد يجعله مزهوا بنفسه اليوم ليرتكب خطأ إشعال حرب أكبر فيما بعد تكتب نهايته، كما كتبت اتفاقية ميونخ يوما الأحرف الأولى لحرب دفنت هتلر النازي تحت أنقاضها. خيانة ميونخ. استرضاء بوتين اليوم قد يتمثل في منحه أجزاء من أوكرانيا الشرقية أو إخلاء أوكرانيا من قوات الناتو، مع تعهد بعدم انضمام أوكرانيا لحلف شمال الأطلسي.
وهو السيناريو المشابه للوضع في تشيكوسلوفاكيا قبل الحرب العالمية الثانية، وتحديداً عندما تم التوقيع على معاهدة عقدت في مدينة ميونخ الألمانية بتاريخ 30 من سبتمبر 1938 بين ألمانيا النازية وبريطانيا وفرنسا وإيطاليا، بعد أن هدد أدولف هتلر حينها تشيكوسلوفاكيا بضم منطقة السودات التابعة لها بالقوة، وذلك بحجة أن القاطنين فيها ناطقون بالألمانية. فما كان من الحلفاء إلا محاولة احتواء ألمانيا النازية عبر عقد مؤتمر ميونخ لمناقشة مطالب أدولف هتلر حول منطقة السودات التابعة إلى تشيكوسلوفاكيا، التي كانت قد وقعت اتفاقية تحالف عسكري مع فرنسا والاتحاد السوفيتي، ما يلزمها بالدفاع العسكري عن تشيكوسلوفاكيا في حال نشوب نزاع. وفي النهاية خلص المؤتمر بعد 3 أيام لتوقيع معاهدة ميونخ بنصها على تقسيم تشيكوسلوفاكيا بين كل من ألمانيا النازية وبولندا والمجر. وآنذاك نظرت تشيكوسلوفاكيا إلى الاتفاق على أنه خيانة صريحة، حتى أنها أسمت الاتفاق خيانة ميونخ. وما أن مرت 6 أشهر على توقيع الاتفاقية حتى نكث هتلر وعده وأمر جيشه بالاستيلاء على بقية تشيكوسلوفاكيا، ثم شن هجوما على بولندا في سبتمبر عام 1939 لاعتقاده أن بريطانيا وفرنسا لن تحركا ساكنا كما حصل مع تشيكوسلوفاكيا. لكن ما أن انقضت 4 أيام على الهجوم على بولندا حتى أعلنت بريطانيا ثم فرنسا الحرب على ألمانيا، وبدأت الحرب العالمية الثانية. واليوم تحاول أوكرانيا تذكير العالم باتفاق ميونخ على أنه مثال حي من التاريخ لنتائج سياسات استرضاء الدكتاتورات، وأن عقد اتفاقات تنازل مع دول مثل روسيا دعوة للحرب وليست سببا لمنعها، ما يعني أن الدول الغربية قد تجد نفسها أمام نفس سيناريو الحرب العالمية الثانية مع روسيا وبوتين الذي يتأهب لغزو أوكرانيا. مؤشرات الحرب المحدودة. رغم التحشيد العسكري الروسي الهائل على 3 جبهات، إلا أن مراكز البحث العسكرية تؤكد أن 130 ألف جندي قد لا يكفون لاحتلال أوكرانيا بالكامل والسيطرة عليها، ما يشي بأن موسكو تحضر نفسها فعلا لاتفاق مع أمريكا وأوروبا يجنبها حربا كبيرة تورط جيشها بحرب المدن داخل أوكرانيا، حيث قد تعتمد موسكو على التعزيز العسكري الهائل على 3 جوانب من أوكرانيا، في بيلاروسيا وغرب روسيا وشبه جزيرة القرم، وعلى السفن البحرية في مياه البحر الأسود. ومع استخدام أنظمة الأسلحة الأكثر فاعلية سترهق الدفاعات الأوكرانية خلال ساعات من بدء الحرب. يمكن لأفضل الكتائب الروسية المدربة والقوات الخاصة تنفيذ اختراقات محدودة للسيطرة على أجزاء محددة من أوكرانيا، مع قصف صواريخ أرض أهدافا في جميع أنحاء البلاد. ورغم تطور القوات الأوكرانية التي يبلغ تعدادها حوالي 260 ألفا منذ أن ضمت روسيا منطقة شبه جزيرة القرم الأوكرانية عام 2014، وتمركز أفضل القوات الأوكرانية على حدود دونباس، حيث يستمر القتال ضد الانفصاليين المدعومين من روسيا، إلا أن القوات الأوكرانية ما زالت عرضة للتطويق، خاصة إذا هاجمت القوة الروسية من جهتي الشمال والجنوب. وبالنظر إلى شحنات الأسلحة التي قدمتها الولايات المتحدة وشركاؤها لأوكرانيا، ومن بينها أسلحة مضادة للدبابات وصواريخ ستينجر للدفاع الجوي وطائرات بدون طيار تركية الصنع وأنظمة قتال أخرى، إلا أنها لم تشمل الدفاعات الجوية المتطورة أو الصواريخ المضادة للسفن، ما سيعيق قدرة الأوكرانيين ضد الجيش الروسي الذي سيعمد بحسب خبراء عسكريين إلى الضغط العسكري على كييف دون دخول المدينة،
وتحريك المزيد من القوات الروسية إلى دونباس التي يسيطر عليها الانفصاليون، مع إمكانية أن يستولي الروس على الساحل الجنوبي لأوكرانيا بهدف عزل مدينة ماريوبول والسيطرة على إمدادات المياه التي تخدم شبه جزيرة القرم التي احتلتها موسكو قبل 8 أعوام. وأنت برأيك، هل ستعقد أمريكا وأوروبا اتفاقية تنازل لروسيا لوهبها بعضا من أوكرانيا بعد حرب محدودة؟ أم أن الحلفاء تعلموا من درس اتفاقية ميونخ ولن يسترضوا ديكتاتورا قد يشعل حربا عالمية؟